आपके सामने है मुसाहिफ नंबर 39। आप पढ़ेंगे पहला सवाल। क़ुल या अहलल किताब लस्तुम अला शैइन हत्ता तुक़ीमुत तौरात वल इंजील वमा उन्ज़िल इलैकुम मिर रब्बिकुम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल या अहलल किताब लस्तुम अला शैइन हत्ता तुक़ीमुत तौरात वल इंजील वमा उन्ज़िल इलैकुम मिन रब्बिकुम तुग़याना व कुफ़रा। वमा उन्ज़िल इलैकुम मिर रब्बिकुम वलयज़ीदन्न कसीरन मिनहुम मा उन्ज़िल। والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا يحزنون. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاء رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. وحسبوا ألا تكون فتنة فعصوا ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. بس दूसरा सवाल। الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل
مسمى يدبر الأمر ويفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون وإن تعجب فاعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. بس تيسرا سؤال. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلق السماوات والأرض بغير عمد. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر. ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعود إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعودون.
الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل له من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وقالوا أئذا ضللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون صدق الله العظيم خلق جديد إخفاء حقيقي ہوگا جیم کا مخرج جیم کا مخرج زبان کا بیچ اور اس کے مقابل پر کا تال جی